السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شنو أحوالكم؟ إن شاء الله يا رب تكونوا في أحسن الأحوال وانتم تشاهدوا في فيديو جديد وفلوج جديد معايا. حبيت نطلع عليكم بالأول أنا وأيوتا خارجين كنا البقية الحقيقة هو من الفلوج اللي فات لأنه جا طويل وما كملتوش للآخر. سينو إن شاء الله يا رب تكونوا في أحسن الأحوال. مرحبا بالمشتركين جدد اللي انضموا للقناة، وخاصة اللي يتفرجوا ولا اللي ما تفرجوش في الفيديوهات السابقة. ادخلوا وتفرجوا، ما تنسونيش بالتشجيع متاعكم واللايكات، وخاصة الاشتراك باش هكاكا تكبر العيلة متاعنا. باش نخرجوا نعملوا دورة وتفرهيدة هكا باش نحكي معكم في موضوع مهم برشا برشا برشا. ديجا سبق وهكا دردشنا شوية، لكن بالكتيبة نحب تويكا بصوتي نوصل يمكن المعلومة أحسن وأفضل. قبل هذا باش تلقاو زادا وصفة مزيانة وسهلة خاصة المحبين الخبز واللي منجموش يتخليوا على الخبز. خليكم معايا في الفيديو باش تكتشفوا برشا حاجات مزيانة، وفي نفس الوقت هكا ندردشوا شوية وانتم تخرجوا يعني بإفادة من الفلوج هذا. لهنا في الأيامات هذه الحقيقة عنده يمكن 3-4 أيام يظهر لي، ولا 5 أيام مصور الفيديو هذا قبل ما تسكر. كانوا عنا فايتة الحقيقة نهار الجمعة بعد حلو نهار السبت اللي فات. انا تو نصور معكم اليوم الثلاثة، ومن بعد سكروا بطبيعة لحد مسكرين والاثنين مسكرين، دونك كانت فما شوية كوبي. جماعة ألمانيا وين مشيت وشنو عملت؟ أنا ما حبيتش نمشي لهولندا اللي بحذايا، نعرفها الحقيقة مليانة تكون، خاطر الألمان الكل بريسك يمشيو اللي في الانغفي يعني يمشيو خاطر غاديكا محلولة. وفي ألمانيا كوبي برشا، عرفتو كي تبدا الدنيا كل شيء مسكر تحسها كاسدة. وفي نفس الوقت ما حبيتش نمشي لأن الطقس ما يشجعش. لكن اليوم ايش باش نحكي لكم؟ اليوم ما شاء الله على الشميسة وما شاء الله على الطقس. اكيد صورت لكم، وان شاء الله انتظروني في الفلوج الجاي. فلوج زاده مزيان برشا برشا برشا، وفيه نصائح خاصة في بيت النوم. فما هكا ديزاستيوس باش نتقاسمها معكم. لهنا مشينا عملنا قهوة عند لتراك، عندي برشا على قهوة عربي عند لتراك، أكيد ناخذها بلاش سكر. حسيلو غريت بيهم قلت لهم قولكم ناخذ كنافة. تعرفوا باش تفهموا أنا شنية طبيعتي في الماكلة من قبل حتى ما نبدأ في النظام الغذائي الصحي. هذه ثاني مرة ناكل الكنافة من 2007 وأنا في ألمانيا بحذايا معناها لتراك. يقول قايل نمشي كل مديدة هكا نشتهيها وناكلها. ثاني مرة أحسبوا قداش من عام معناها هنا لهنا. ثاني مرة قلت لها أي برا نمشي وناخذ، باش ناخذ واحدة بركة باش نتقاسموها باش ما ناكلوش برشا سكر، فهمتوا؟ ديجا ماني حكيت لكم قلت لكم كي تبدا انت معناها عامل نظام في الغذاء متاعك، حتى مره باش تبلبص جسمك يكون متصالح معاك، وهي تكون معناها ماهيش حاجه معناها تتعاود برشا. هذيك هي الحاجه اللي تضر البدن، فهمتوا؟ حسيل كلينا. ولو اني انا مانيش من محبي الحقيقه السكر، خاطر ياثر لي على وجهي، هذا اللي لاحظته. السكريات تتاثر لي وتطلع لي هي البقع، معناها تتسبب في البقع اللي تطلع اللي انا نتقلق منها، فهمتوا؟ سينا راجلي ما عرفتك اللي يرس لي رسان كول كول، فهمتوا؟ يكون باش تلاحظوا هكا ساعة ساعة يتقص هكا صوت، خاطر نقص كي تشدني الكحة. ابروبو فما شكون كتبت لي اخت قال اذا لي وحيدة كان هكا نتفكر اسمها، قالت لي اعمل البرتقوش راهو باهي للكحة والكل. ديجا جاوبتها في تعليق البرتقوش حسيلو، قلت لها راني دخلت عملت غشاش والكل وحسيته هكا يمشي اكثر اللي عنده مشاكل في المعدة معناتها للهضم وكل حكايات. لكن هذا ما يمنعش معناها واحد يدخله معناها يشربوا كشاي هكا مع الأعشاب مع الكليل والزعتر، ما يضرش معناها. نقولها من المنبر هذيا شكرا لك على النصيحة، وربي يبارك لك على التعليق متاعك. المهم يا جماعة، في النهار هذا اللي خرجنا فيه حسيلو تعدينا نشرب في قهوة زاد كوبي على الاخر، ديجا قبل الفياتاك قبل ما يسكروا والايامات الفغيات، تحسها هكا كازدة كانت الايامات. هكا ما نلقاوش وين نبدلوا جو، نمشيو نعملوا قهوة هكا نبدلوا بها جو ونخرجوا شوية، بما انه تويكا صلاعة وشهر هذا توا نحنا في شهر افريل، دونك معناها حسيتوا افريل ما جاش كلي كيف ما العادة هكا ربيع وشميسة ترد الروح. لهنا نعمل في ستوري باش نهبطها في الانستغرام، اللي ما همش معايا في الانستغرام مرحبا بكم تنوروني. ديجا اكتيف اكثر في تيك توك، زاده شويه شويه، كنت برشا في تيك توك اكتيف توا شويه شويه. سينو راني اكثر متفاعله في الانستغرام. مرحبا بكم الناس الكل غاديكا تنوروني. المهم ما نحكي لكمش على كل كنافه حسيلو كلها سكر، قلت له راي ضربتني في راسي. والله ضربتني في راسي. ما
هما تراك يعملوها بالكدا بنينة. الحقيقة أنا عملتها يظهر لي مرة ولا مرتين في الدار وقتها نتفكرها، قد قسمتها معكم زادا وقتها يظهر لي في رمضان، مش عام اللي فات، العام يمكن اللي قبله. وفي الدار زادا بنينة تجي الحقيقة، تبدا مشخشخة هكا بالفصدق وبكل الحكايات. لهنا جست حاطين فيها يظهر لي الجبن نتاعهم الموتزاريلا. مي بون ما تضرش، فهمتوا؟ يمكن خذيت هكا مرتين وكاو هي واحدة معناتها صغيرة، معناتها تقسمناها الكل باش ما ناكلوش برشا الحلو. هكا حاجة حلوة نحينا بها هكا، بدلنا الجو كما نقولوا، وبدلنا الطعمة وكهو. بيني وبينكم راني في العيد ما عملتش حلو. واش تضحكوا عليا تقولوا لي لهالدرجة يا هيفا يا اخي تقلبت. اي والله الاسباب برشا بصراحة، هي الاسباب صحية، ما نحبش، ما عادش نحب، ما عادش نحب، رغم اللي راني ما عنديش حتى معناتها الحمد لله والشكر لله ما عنديش مرض معناها نشكي منه ولا حاجة، بالعكس معناها نجم ناكل وناكل برشا حاجات زاد اللي انا ما نحبش ناكلهم توا وما نتقلقش، فهمتوا؟ هو فقط ريتم دو في جديد معناها دخلت فيه وكوقاية كيف ما حكيت لكم قبل، واللي تبع فيا كوقاية به باش ما تفوتنيش الرسائل اللي هنا ديجا كتبتها لكم، باش نعملوا مع بعضنا رسائل بتاع خبز بلاش فرينة بيضة. ديجا كتبتها لكم، اعملوا ستوب وجربوها، راهي روعة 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 بدقيق الشوفان. اوكي، كان عندك انت شوفان معناها ماهوش مرحي تنجم ترحيه وحدك في الدار، وفما حسب ما شفت شوفان بالسكر وشوفان بلاش سكر. بالنسبة لجماعة ألمانيا ديجا تلقاوها مكتوب في الباكو يا إما بالسكر وإلا بلاش سكر. أكيد معناتها يا حبذا يكون شوفان بلاش سكر. أنا خذيته مرحي وحطيت معاه الكفاك هذايا ما نعرفش الحقيقة، اللي يعرف شنو اسمه معناها بالعربية. أنا نقول يقرب للسكير هكا، وفي بالي في تونس ولاو يبيعوا فيه السكير، في بالي هكا السكير نوع زادة يشبه للياغورت، صحي برشا برشا برشا. أنا الحقيقة مش منحبوش، أما الأولاد ياكلوه طنك يترناو الكل زادا هما معناها ياسر فيه فوائد صحية كفطور الصباح باش تعوض بيها كم تقعدش ديما مثلا تاكل ياغورت طبيعي الكل. انا نميل اكثر الحقيقه للياغورت الطبيعي. دونك حطينا سكير، حطينا الملح، حطينا الدقيق نتاع الشوفان كيما قلت لكم. الوصفه هيك مكتوبه، اعملوا ستوب وسجلوها. عملت كميه صغيره انا راني حبيت نجربها، والحقيقه راهو جا بنين بنين وخفيف خفيف خفيف على الاخر. باش نحكي لكم خفيف على الاخر. ان شاء الله بركة تجربوها وتكتبوا لي الفيدباك متاعكم. هذا بالنسبة للناس خاصة اللي عندهم السكر، اللي ما يساعدهمش الفرينة والدقيق الابيض، اللي احنا قلنا راهو حقا ابروبو. اليوم قال لي معلومة راجلي، قال لي طلعوا قانون في تونس ما عادش باش يعملوا الخبز معناها بالدقيق الابيض ولا الكل بان كومبلي. جينا هيشي. جينا هيشي اللي هو معناها شنو قلت لكم انا الناس اللي تبعوا فيا قبل وقت كتبت وحكيت على النظام العالمي الغذائي اللي تبدل والهرم الغذائي اللي بدلوه واللي استعرفوا، خاطر النظام الغذائي العالمي هو اللي أثر على شنو يتباع في السوق وشنو الإنسان يستهلك. دونك هما اللي يأثروا على السوق، وهما اللي يتحكموا في السوق شنو الناس تستهلك وشنو اللي تاكل. فهمتوا كيف تبدل الهرم؟ تحس معناها ما عادش باش تشوف انت تويكا راهو الفارينه البيضاء قريب باش تندثر. دونك انت بشويه بشويه حاول انت تنحيها وما تبقاش تستنى. فهمتوا؟ ما تبقاش تستنى حتى اللي يقول لك راهي هذيك بالحق مضره. انت معناها اعمل الغشيرش نتاعك واعرف اللي هو بالحق مضره على الاخر. لهنا باش ما نفوتكمش نخليكم في الغسات. راهو العجينه ما تعجنتش وما تتجبدش، ما فيهاش الجلوتين، خاطر ما فيها ماهيش فرينه بيضه. هي الفرينه البيضه شنو فيها؟ برشا جلوتين اللي هو ياسر الهضم نتاعو صعيب في المعده، وفي نفس الوقت هو اللي يعمل لك العجينه اللي تتمدد وتتمط نبداو شيخين عليها، اللي هي مضره صافي للبدن نتاعنا وللجهاز الهضمي نتاعنا وللمعده اللي هي تتعب برشا برشا باش تهضم اكل الخبز هذاك اللي هو ما يشبعش ابخيتو. معناها تنجم تاكل باجيت كامله بعد في ساعه جوع. فهمتوا؟ دونك دقيق الشوفان تحسوها العجينه ما تتجبدش، جست تلموها هكا شويه حتى بيديكم من غير حتى عجينه. وراهو الفازة اللي تعجب في الوصفة هذه أنها ما تتخمرش، ونستناوهاش حتى تخمر وحتى تطلع. شو عملت؟
سطحتها. كي تنجموا تعملوها كويرات كيما نقولوا احنا بالالمان بروتشن، خبيزات صغار هكا متاع فطور صباح، ولا باش تاكل بهم انت سلطه مشويه، تنحي شهوتك باش تاكل بها اي حاجه تكون الخبز يكون صحي. عملتهم انا فطيره كيف ما شفتوا هكاكا، و بليتها بالماء باش نلصق فيها البذور. انا حطيت بذور القرع، حطيت بذور عباد الشمس اللي هما صحيين على الاخر، حطيت بذور الشوفان. حطوا اللي عندكم اللي تحبوا نتوما، ولا تنجموا تخليوها هكاكا. ومن بعد نزلت عليهم بداياتي، معناها ديما نستعين بالماء او كان نعمل بالماء باش هكاكا نلصق البذور. و خاطر كان ما تلصقوهاش بالماء راهو معناها في التطيب وفي الفور ينجموا يتيحوا. لهنا من الاول قصيتهم على 4، في بالي باش نعمل انا اشكال متاع مثلث مش مدوره. ومن بعد حسيتهم كبار هكا شويه، عملتهم 8 قطع. معناها الطرف هذيا نجم تعمل لكم 8 كويرات زيت صغار. كيما زادت نجموا تحطوها في نعرفش انا في طبق ولا في حاجه هكا بالطول، زاده تعملوهم دي توست. حسيلو نتوما او في الشكل اعملوا على كيفكم. راهي وصفه سهله مشبعه برشا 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 برشا، نجم تكملها وفي نفس الوقت خفيفه، تحسها خفيفه وزاده ما ننساوش اللي هي حاجه صحيه. لهنا نوري فيكم في الغلظ ولا الخشن متاعها، ماهيش جويده وماهيش خشينه. ومن بعد راني زدت قسمتها هذيك، حسيتها قلت من بعد باش زيد تنفخ شويه، دونك عملت على 8 قطع مش 4 قطع. وهذوما الكعيبات شوفوا ما شاء الله محليهم سهلين، ما خذيوش منا وقت، فيسع فيسع. هذوما حضرتهم في الليل وقلت في الصباح وكا جست يتسخنوا، ومن بعد حطيتهم في الفور حتى 35 دقيقة كل فور. كيفاش انا حقيقة قعدت نعس عليهم وبعد اديتكم الوقت عرفتوا. سينو هذا اللون اللي تحصلت عليه وهذا الشكل اللي تحصلت عليه، وصدقوني بنين بنين بنين. وريحة الدار ايش باش نحكي لكم، بسم الله ما شاء الله. بالطبيعه ما تغلطوش الغلطه نتاعي، انا راني نقص لكم بالتصوير، نقصها وهي سخونه باش نوريكم، لكن نتوما خليوها تبرد باش ما تبان لكمش من داخل اللي هي معجنه ولا نيه ولا حاجه. يعني حاجه عاديه. هذه الخبز كيف يبدا مازال كي خارج من الفور، ماذا بينا نغطيوه بمنديله ونخليوه هكا شويه يبرد ونقصوه. فوالا لهنا نوريكم من داخل قديشها خفيفه مهويه طريه. ايش باش نحكي لكم، حسيله في الصباح هكا مع شويه معجون. عملت معجون في الدار بما انه وقت الفراوله الفريز، وبالطبيعه من غير سكر. حطيت فيه شيا، حطيت فيه شويه عسل. بذور الشيا هي اللي باش ترد لنا المعجون في بلاصه الجلوكوز، ولا في لا مش الجلوكوز الاخر الجيلي هذيك عرفتوها، جيلي مثل اللي يردوا هكايا دك شويه هكا خاطر. سينو تنجموا تعملوا بليش حتى شيء حتى شيء، لكن اشياء انا نحسها معناها حاجه صحيه ما تضرش. فوالا مع شويه هكا كيما قلت لكم معجون، شويه جبن، حسيلو نودكم ومشاهيكم به. باش نتعادى بكم تويكا الوصفه الثانيه اللي هي طريقه من الطرق متاع وصفات نحاول باش نقسمها معكم تكون صحيه، باش نستغنيو هكا كيف ما قلنا على الليبات، على العجين، على المقرونه. يزينا من المقرونه ومن كل العجين وكل حاجات اللي شبعنا بها صغرنا كامله واحنا ناكلوا فيه. ماذا بينا نبدلوا الطريقه متاع الماكله متاعنا باش يكون الجسم متاعنا صحي، حتى كي باش نمرضوا حاجه هكا تكون مرضى خفيفه. وسم الله عليكم ولطف عليكم. باش نوريكم تويكا الطريقه متاع الرجلي. شعمل بالالمان ولا بالعربي؟ بالعربي. هذه يا سيدي خضره. هذه فانا الميزه فانا كل خضره. عندك الزخم، عندك الشمطة، عندك السنان، عندك البطاطا، عندك مش عملت من الاول كله من الاول. تصلحنا سيدي من الاول. سخنا الماء عشان البطاطا قطعناها صغير طروف هيك، حطيناها في الماء هي والسنان، القرع والفلفل هذا الملون الكبير، الأحمر والأصفر والأخضر، نحطوه في هذا، نحطوه فوق
فورته معناها. فورت معناها هذا يفور بالاخر يطيب الماء. معناها في نفس الوقت بالضبط وشاي. بعد خرجوهم تخطوهم من الماء نحطوهم في قلاية هكا كبيرة نخلطوهم مع بعضهم، زيت زيتونة، فلفل أكحل وملح. حكاية سهلة مهلة وصحية. يعني انت فوت تعمل كسكيس واحد ولا راك عملت تيراميكس، حطيت الطنجرة ومن بعد حطيت الوقت انا البقية في والله غريبة فيك، كيفاش جاتك الفكرة؟ حطيت الصفية في القراية طبيعي. يا حسيت الريحة ياسر تشهي. اللي نحط فيها شوية كريم باش تعمل زهر أخضر عندنا يعني نحضر سلطة البرغل. معليش حسيتها شوية ومازلت ما كملتش. هنا باش نكمل نحط المكونات الأخرى. انزلوا على الفرن صحية هاي صحية، بروتين شوية لحم شوية دجاج شوية حوت يعني شوف بعد عندنا شوية ستيك تاع عجل. كالبس عادة مش ستيك عجل البعير. اوكي خلينا نكمل هنا ساعة سلطة البرغل ونشوفها اسكو باش تكفي هذيا والا باش حسيلو طابت في الصوص. أول مرة نجرب هنا السلطة هذيا، إن شاء الله بركة تكون ناجحة. يقولي ديما هكا ساعة حركها بالفرشيطة. ستيك تاع العجل تغسل الماء باش طيب الدواء خاطر تغسل كامل شوية كثير ولا غيزة لا هو كامل بل ما يسيب شوية نكمل حتى في الثوم كثير ما شاء الله زين ها صادق كملنا نكمل البرغل طاب، نحاول نخليه يبرد شوية وباش نحط تويكا نخلط بنين على الاخر. حسيلو نخلط فيه نحطلو السلطة اللي تقصت. بسم الله. بالنا نحط قاعدة لهنا في الصحن. هي بتاع 3 من الناس، ما عملتش برشا، عملت 170 جرام يظهرلي شو اسمه 170 جرام برغل. فوالا فكرة متاع فطور هكا صحي. نحاول
نحاول نبعدوا شويه هكا على الحاجات الاوردينير اللي مساسين ناكلوها كالخبز وكل الحكايات. ان شاء الله تكون عجبتكم الفكره. نحكي لكم حاسيلو ستيك هذه نوعيه كالجويده نموت عليه انا خير من الاخر، في ساعه ما يذوب في الفم حاسيلو مدكم وما شاهيكم. والخضره هذيك على غلا قلت له انت عملها خاطر المره اللي فاتت عملها عجبتني. ما هي خضره تتسمى مفوره ومن بعد سوتي. سبحان الله كي تبدا تذوق في حاجه مش انت عملتها تبدا عندها نكهه اخرى يعني سبحان الله. ولهنا نرجع لكم حسيلو بعدك الحوسه والكل احنا نطيبوا مره في النهار الحقيقه هذيك هو معناها فطور وعشاء. الكوجينه ندخلوا لها مره بركه معناتها هذيك هي الصنعه وهذيك هي كاين شي كي يبداو هكا الكل معناتها نقول انا فما هكا صلاعه ولا راجل يبدا في الدار وكا ولا في الصيف هكا وفما كلي اكثر سهر والكل نعمل حاجات اخرى معناها مخر ما نقتصرش معناتها على وجبه برك بخلاف نقصد فطور الصباح. سينو هذيك هو احنا قلت علاش لي جاتني الحذاقه بعد برشا بخل مش بخل الحقيقه مازلت هكا مرهوجه شويه من الحساسيه هي تنحات الحمد لله. ما يمكن شويه هكا بروده بعدها جات ولا ما نعرف حسيلو الطقس هكا ماهوش راكع الحمد لله. عطيت راحه البدني وراه ماهوش عيب. راهو ساعات المراه تقول لك وعليا كيفاش باش نعمل يا ربي راني مريضه وشكون بيا ودرا شنو وكيفاش وشكون باش يقضي لي ليه راهو انا بالنسبه لي انا البرانسيب نتاعي وقت اللي بدني يقول لي لازمك ترتاح معناها يلزمني نرتاح. ما ندخلش الكوجينه تو انا ممكن خاطر الاولاد معناتها ما شاء الله كبروا وينجموا معناها وحدهم ولا زاد راجلي معناتها كيبدا موجود في الدار هو معناتها اللي ياخذ الغلاف عليا خاطر بدني وقتها يستحق باش يرتاح. وفي الحكايه ذي ما فماش معناتها نقاش. الانسان معناها بدنه عليه كيفاش يقولوها عليه حق يدير لي هكا والله نسيتك المثل. المهم وقت اللي نستحقوا باش نرتاحوا وقت اللي باش نستحقوا باش ندهكوا وتحسوا كاين هكا واحد تعب. ما تعبتش برشا الحقيقه في رمضان يمكن خاطر اذا ما صورتش معاكم مانيش كل ستريسي وعطيت برشا وقت الحاجات ما اهم الحقيقه. ونحس هكا خلى بلاصه كبيره برشا رمضان في ساعه ما تعدى هكا كن نسمه حسيل لهني جست هكا نعمل في روتين ونحب ندردش معاكم على الحاجات اللي يمكن زادة تفيدكم كما أنا نفكر بها روحي معناها. حتى أنا مانيش مثالية وإلا ندعي المثالية. أنا بيدي راني قاعدة في كما نقولوا في جهاد مع روحي ومع بدني ومع نفسي ونحب ديما نطور ونحب ديما كاين معناتها عرفتوا كي نتغير للأفضل فهمتوا. في وقت أنا توا نحب معناها في برشا حاجات وبرشا معناها نقول أنا مجالات نحب نطور فيهم روحي. ما نحبش هكاك الوقت يتعدى وأنا ما نتعلمش حاجة هكا نستفاد بها كسوا في صحتي في طبيعتي في وقتي في اللي تحبوا عليها انتوما. حسيلو لاني وكان نعمل في روتين معاكم فرغ في الحاجات هكا باش ما نخليش فوق معناها البلان دو ترافاي. الكوجينه صغيرون دونك ما تستحملش باش يبقى المعونه وكان نحي المعون الزيت ابروبو تيرموميكس كيف ما قلت لكم ولات تتباع في تونس مش نعمل في اشهار ولا حاجه. ما للناس اللي ما تعرفش ديجا في التيك توك معناها شفت برشا قاعدين يعملوا في فيرب يعملوا معناها في بوب للتيرموميكس يظهر لي في المرسى هي ديجا قلت لكم عليها المره اللي فاتت. واللي مهتمين يحبوا يستثمروا معناها في صحتهم خاطر هي بصراحه كان لاحظت وانا لهنا دو بول عندي زوز وحدات كل البول هذيك الكحله كيف خذيتها فيها دو بول باش هكاكا تبدا مثلا حاجه فيها عملت فيها مثلا شوربه ونحب نعمل ديسير وكان نحي الاخرى ما قعدتش نستنى حتى نفرخها ولا نغسل ولا اللي هو. المهم هذه معناها كأنجيبوت هي كانت معناها معاها نقولوا احنا شو اسمها انجيبوت بالعربي مانيش باش نقصوا باش نخليها الكحه وسامحوني. حسيلو عرض من العروض كل مره يعملوا عرض نوع من العروض. احنا لهنا مره يقولك مثلا تاخذ معها كادو ولا كل مره وكيفاش يعملوا العروض وانتي والزهره نتاعك وقتاش تحب تشتريها. وان شاء الله ربي يسهل للناس الكل وللي قادم على حاجه هكا ان شاء الله ربي يرزق كل حد ويرزق كل انسان ناوي على حاجه يحب يكسبها ولا يشتريها خاصه تكون مريحته. الموضوع اللي نحبوا نحكيه فيه هو الموضوع
هيفا باش تكسر لنا روسنا بالأكل الصحي وبالحكاية هذي، خاطر أنا نحسه موضوع ياسر مهم. كيف ما قلت لكم، النظام العالمي اللي بدلوه متاع الغذاء، النظام الغذائي العالمي اللي هي تحكم فيه أمريكا، الهرم الغذائي، ادخلوا اعملوا عليه أبحاث كان تحبوا تتعمقوا. كان فيه مركزين أو يلزمكم تاكلوا، شنو يقولوا هما يلزمكم، مش معناها يغصبوا على العباد، لكن هما يأثروا خاطر هما باش اللي باش تشوفوا انت في السوبر مارشي اللي باش تشريه انت ديجا هو معناها هما اللي يتحكموا شنو اللي يتباع معناها نقولوا احنا في السوبر مارشي، شنو اللي انت باش تشري وشنو الحاجه اللي باش تلقاها موجوده باش تشريها. دونك كيف ما حكينا قبل وسبق، نعاود هكا نحاول بصوتي باش نفسر لكم الحكايه. كانوا مركزين برشا كولوا الخبز الابيض، الخبز الابيض راهو باهي، راهو درشنو وحاطين هرم هما وحاطين فيه ما تاكلوش برشا بروتين، ابعدوا على الدهون الصحيه. شنو هي الدهون الصحيه؟ تتفكروا قبل كيف ما جدودنا كانوا كلية هذيك والكل، وما جاء وقت يقول كلية هذيك راهي تعمل درشنا الكوليسترول، كلية وكشحم هذيك هو تتسمى دهون صحية. زيت الزيتونة، الحاجات الدهون الصحية اللي ربي خلقها، معناها ما فيهاش تدخل بشري، كانوا يروجوا للعباد ولينا احنا، واكيد الطبة هما اللي باش يعدي يقولوا رد بالك ما تاكلش اكل، ما تاكلش الشحم، نحي الشحم من اللحم، ولا نحي ابعد على زيت الزيتونه. ندرشنا ايش قاعد يتباع توا في السوق يتباع، كيف تلقى انت باش تلقى زيت الزيتونه معناها متوفر والكل، باش تلقى كاين الزيت متاع القلي اللي هو الزيوت المهدرجه هذه اللي هي سبب في برشا امراض. انا نقعد باهته احنا في 2026 كيفاش فما ناس مازلت، سامحوني ما نحكيش عن الناس اللي ما عندهاش فكرة، انا نحب هكا كيف ما انا وعيت روحي ولا جاتني الفرصة اني معناتها نعطي وقت روحي باش نعمل هكا، نبحث معناها ما نحبش انا ناخذ الحاجه المعلومه من غير ما ندخل ونشوف هكا وذيك علاش هكا وذيك اش بيها هكا وعلاش قالوا هكا فهمتوا. وكي تعرضني حاجه نقعد نغطس فيها ونبدا نلوج ونحب نفهمها. فما ناس كيفي كيما فما ناس مثلا ما يعرفوش، سبحان الله انا ما نلومش على اللي ما يعرفوش، نلوم على اللي يعرفوا يقول لك تي بربي يا اخي باش نطيب بزيت زيتون انا ليتر بك الحسبه هذيك هو يا اخي، وتضرب لك الخمسة إتريت هذيك اللي بك الحسبة وتدخلها لدارها وتدخلها لولادها وتوكلها لولادها وللروحة ولرجلها، وما تعرفش ليه توكل حاجيكم في السموم معناها لوليداتها وللروحة والعائلتها. فهمتوا ليه نجموا فما تويكا يظهر لي هكاك كان مانيش غالطة. جماعة الشرق تعرفوا شو يعملوا؟ السمنة هذيك اللي هي ما نعرفش متوفرة ولا لا معناتها في تونس، ما عنديش فكرة، أنا لهنا ديجا وريتها لكم قداش من مرة. يطيبوا بالسمنة، مرة همش مثلا يطيبوا بالزيت القلي متاع الذرة، ولا زيت عباد الشمس، ولا زيت ما نعرفش أنا برشا أنواع، ومن عندي بريسك تاو قريب العامين تاو يمكن قطعته أنا ما عادش يدخل الدار. دونك شنو يعملوا قبل؟ ياخذوا اللية متاع العلوش متاع الخروف يذوبوها. دونك اللي ما نعرفش انا غاليه، ما نتصورش كان باش تكون معناها اغلى من الزيت هذاك المهدرج اللي يتشري. اللي هذيك تتذوب، ومن بعد كيف تتذوب هي باش تولي لك زيت تحطها انت في دبوسه وتبقى تطيب بيها. فهمتوا؟ هذه في حاله ما انه زيت الزيتونه مش متوفر او معناها زيت الزيتونه غالي. فما زاد الزيت الاخر اللي نجم مثلا نستعمله زيت نواه كوكو، زيت جوز الهند، معرفش انا يظهر لي ماهوش غالي. فما زيت البذور متاع مثلا الكتان، زيت بذور الجلجلان. المهم ما تكونش زيوت مهدرجة، لأنه زيوت المهدرجة لو انتم معناها مهتمين كان تسمعوا فيا وتدخلوا معناها للجوجل وتشوفوا شنية المضار متاعها، صدقوني تقولوا كيفاش انا قاعدة نطيب به التو. فهمتوا؟ يعني حسيت برشا ناس كيف كنت نحكي معاهم هكا من الفامي ولا مش من الفامي، بنتي ما عادش تشتري الزيت بتاع القليل، راهو معناها ايش باش نحكي لكم، راهو مش عادي، راهو مضره صافي للجسم. راهو كي نقولوا مضره مش توا باش تشوفها انت المضره، باش تشوفها من بعد كيف تتقدم في العمر وربي يرزقنا الصحه معناها والعافيه، باش تشوفوا من بعد المخلفات. معناها هذه راهي حاجه من الحاجات الزيوت حاجه من الحاجات. نتعدي والحاجه اخرى السكر،
السكر مش وصانا عليه سيدنا صلى الله عليه وسلم، اللي هو معناها الأبيضين هو والملح، اللي ماذا بينا معناها ردوا بالنا. الملح اللي هو ما نجموش ناكلو بلاش ملح، لكن نقللو وقت نتقدموا في العمر، مش لازم ناكلو حاجة معناتها واقفة على ملحة كيف ما نقول أنا، معناتها تكون معناها بالضبط ملح. أنا من ألطف اللي ديما نبدا شيخ على رجلي نقول له علي الملح نتاعكم هذا تو استنست بيه، كل ما نحط نعرفش جماعة الماني يفهموني، قد ما نحط ملح تجيني الماكلة ناقصة ملح، فهمتوا؟ حتى في رمضان انا مثلا ما يقلقنيش ناكل، نقول له راجل نزيد لك الملح، يقول لي لا استانس زاده، نقول لك حاجه، وهو يعرف زاده ماهوش صغير، راهو صدقني يجي ناكلو هكاك ماهوش ماصة، تو الماكله صافا، اما ناقصه شويه تونه، فهمتوا؟ ما يضرش، راه نعودوا رواحنا انا نقصوا من الملح زاده. السكر فما بديل للسكر، السكر راه مش للناس الكل، راه السكر للي ما عندوش مثلا كيما نقولوا المرض المزمن متاع مقاومة الأنسولين، تنجم تعوض مثلا بالتمر، تشيح التمر، كيجي وقت التمر تحطه في الفور تشيحه والا في الاير فراير وترحيه وتستعمله كسكر. مثلا اشتهيت انت خبيزه جاتو باش تعمل مثلا سيتروناد وتحبها بالسكر، خاطر ما تجيش بلاش سكر تجي قارصه في الدار، باش تعوضوا بها الجازوز، عاد المشروبات الغازيه زاد هذيك ما يسكر لطف صافي وامراض صافيه زاد نعطيو فيها الوليدات، علاش ما نعملوش حاجات في الدار؟ فهمتوا؟ يعني راني نشجع فيكم يا جماعه باش تبعدوا على الحاجات اللي تضر في صحتكم وفي صحه صغاركم، حتى صغار زاده، باش ما نخرجش على الموضوع متاع الهرم الغذائي اللي هما علاش بدلوه، لانه في امريكا تويكا قاعدين يعانيوا برشا من امراض السمنه خاصه الصغار، وهذاك علاش معناها هو اللي باش ياثروا على العالم، فهمتوا؟ ولاو معناها عاتين عمر معين، ديجا حكيت لكم فيه في فيديو، معناها كتبت لكم بالكتيبه المعلومات الكل، وكان تحبوا اكثر معلومات اكيد في الجوجل تنجموا راهو معناها تاخذوا المعلومات الكافيه والوافيه علاش هما بدلوا تويكا، مش على خاطر يحبونا ولا يحبوا لنا الخير، خاطر كثرت عندهم الامراض اللي هما يروجونا ان لازمنا ناكلوا الخبز الابيض، وتوا قالوا لك لا ما عادش تاكل الخبز الابيض. انا نتبع في دكتور كريم عزيز، يظهر لي هكا كريم عزيز حسيت وقت اللي سالوه قالوا له خاطر هو معناها من النوع اللي ابعد على السكر، ابعد على الخبز، اقطع الخبز اسمر وابيض الزوز، فهمتوا؟ بدل معناتها شوف شنيا ناقصك بدنك كمكملات، لازمك تاخذ المكملات الفلانيه وندرا شنو، يعني نتبع فيه الحقيقه. وقت اللي سمع بالحكايه ذي قاعد يضحك، قال واخيرا معناها قاعدين احنا نحكيو عليه هذا الموضوع، ابعدوا على الخبز، ابعدوا على الزيوت المهدرجه، ابعدوا على السكر اقطعوه، ابعدوا على الحاجه هذيك وهذيك وهذيك، وركزوا على البروتين. يعني هذا يقولوا فيه لكن هما ما يساعدهمش خاطر اقتصاديا معناتها يلزمهم يبيعوا، فهمتوا؟ يلزم يبيعوا، معناها يلزم يبيعوا لنا الفارينة البيضاء، يلزم الناس تمرض، يلزم تمشي للطبيب، يلزم تخلص، يلزم تشتري الدواء، والعجلة متاع الاقتصاد هذيك هي كيفاش تدور باش الناس تقعد ديما معناتها تقعد ديما معناها هذيك هي ما يساعدهمش معناتها الناس باش تبر. لكن في امريكا انتم تعرفوا معناها يظهر لي زاده كان فما ناس من امريكا يشاهدوا فيا، في بالي واحده زاده وقتها كتبت لي معناتها النظام الصحي متاعهم ياسر غالي، وهما اللي معناتها يخلصوا من نقولوا احنا مش كيفنا، احنا مش كيما في تونس ولا هنا فما كل سي ان اس اس، ولا هنا مثلا يقصوا من الشهريه كل شهر باش انت تداوي والكل، ولا قدر الله باش تعمل عمليه ولا حاجه. في امريكا نظامهم نظام اخر، معناتها اي حاجه تصير لك ولا بتمشي تعدي لازمك تخلص سيغ بلاس كل شيء، معناها ما يتقصش من الشهريه. كيف كثر عليهم الضغط متاع الامراض اللي مرتبطه بالسمنه وبالمقاومه الانسولين وبضغط الدم، ولاو بدلوا تويكا في الهرم الغذائي، ولاو يقولوا اشنو قاعدين يقولوا، اي ما عادش تويكا بربي تاكلوا الخبز الابيض، ولاو نحيوه من النظام الغذائي نتاعكم. كنقولوا نحيوه معناها ما عادش تلقاوه، راهو تدريجيا ما عادش تلقاوه. كيف ما قلت لكم توا في تونس ديجا نحاو، ديجا حكيت لكم انا المره اللي فاتت، قلت لكم راهو اللي يتقرر من معناها من العالم الكل يتحكم فيه، البلاد هذيك معناتها تتحكم في النظام الغذائي العالمي، هي اللي تقرر شنو احنا ناكلوا راه. لكن انت لازمك تكون ذكي، معناتها ما تتبعهمش، مش هما اللي يقرروا لك شنو، انت لازمك انت تكون ذكي وتبحث وتكون معناها فايق، فهمتوني؟ تكون فايق وحاول تتبع معناها الناس اللي معناها حتى ساعات الطب راهو ما نكذبش عليك، تو انا نضحك ساعات نشوف شكون يعمل في ريجيم، لا قالت لي الطبيبه كل شويه خبز
وهي تلقاها مسكينة مثلا تعاني من مرض السكر، ولا تعاني من حاجة اللي ما يلزمهاش أصلا تاكلوا معناها العجين، فهمتوا؟ ليه الطبيبة قالت لي كول قد ما قد هكا ولا قد ما قد سي نورمال. هي الطبيبة ما يساعدهاش، ولا الطبيب أنك أنت تبرة وأنك ما تمشيش تعدي غير كيفاش باش تعيش. الطبيبة كيفاش باش تعيش كان أنت وغيرك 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 يكون لاباس عليه وما يمرضش وما يستحقش الدويات، فهمتوني؟ دونك حتى الطب زاده انا نعتبرهم داخلين في النظام هذايا العالمي والغذائي. دونك تويك باش تولي تسمع الطبيب يقول لك اسمع ابعد على الخبز الابيض، عود خذ خبز كومبلي. كيف ما زاد يقولوا لك مثلا توا في النظام الغذائي الجديد في الهرم الغذائي ركزوا على البروتين. قبل مثلا ما يقولكش ركزوا حاطينه في البارتي لوطه فهمتوا؟ لا توا ركزوا على البروتين، مي سي نورمال. البروتين معروف معناتها من قبل يلزم معناتها مثلا انت باش تعمل طبق، باش تاكل طبق انت وجبه نتاع غذاء باش تحط فيها اكثر بروتين وشويه مثلا روز مثلا للناس هذوما اللي ما عندهمش امراض نعاود ونقول مزمنه، كيف ما مثلا مرض السكر ممنوع تاكل الروز، ما تحطش. كان انت تحب تتبع كيفي انا مثلا نتبع في نظام غذائي صح، شويه روز بجنبها شويه مثلا جاي هكا شو اسمه سكالوب مشوي وسليطه، وهيك يكون طبق صحي ومتوازن وتكون معناتها وزنت معناها فهمتوا، خذيت ودخلت لبدنك الحاجه اللي هو يستحقها واللي هو باش يعطيه الطاقه، فهمتوا؟ سينو مش الناس الكل ما تنجم تاكل هكا. اللي عنده امراض كيف ما قلنا بطبيعه يلزمو يبعد. شنو يبعد؟ على حسب التجربه متاعي مثلا كان الناس تسمع فيا عندها السمنه ولا عندها الامراض متاع مقاومه الانسولين، السكر التيب 1 ولا 2، راهو ما تسمعش كلمة طبيبك يقول لك ليه أكل في الوجبة متاعك مثلا شوية خبز ولا شوية روز ولا راهو لازمك تنحي توسكيي أنواع الدقيق اللي تعرفهم في حياتك الكل، حتى الشوفان راهو، حتى الدقيق الأسمر، حتى اللي تحبون انتم اللي أنا باش نتقسمهم معاكم معناها كبديل معناها للخبز اللي بالنسبة للناس اللي ما تحبش تقطع الخبز أو ما عندهاش أمراض وتنجم تاكل معناها الخبز. أكيد مش كعادة، لأنه بالنسبة لي أنا الإنسان يولي كيحب ياكل حاجة صحية بصراحة يلزمه يبدل في النوعية متاع الطريقة متاع الأكل متاعه. قبل احنا شنو ناكلو؟ يذولي احنا في تونس أكثر شعب، واللي حسب المعلومة معناتها اللي عرفتها معناها ما عندهاش برشا، ناكلو مقرونة أكثر من التلاين. تصوروها ناكلو برشا عجين في تونس، ماكلتنا بنينة. وش تقولي تي بربي هذا باش نعيشوا واحنا قديتي ما مرة هو العمر مرة من بعد كي باش تكبر وش تقعد تعاني في الدويات. مو هذا معناتها اختصروا انت في حياتك، علاش تقعد تعبة معناتها ولا تعب معناها ما نعرفش حتى مش حتى في وقت تكبر. أو فما ناس اللي تبدا وهي صغيرة تلقاها عندها برشا أمراض اللي هي شنو السبب متاعها؟ تشحم الكبد، الكبدة متاعنا وقت اللي تتملي بالشحم تتغطى بالشحم منيش هذاك من الماكله اللي كنا نحكيو فيها تويكا اللي هي الزيوت المهدرجه، السكر برشا حلو، السكر اللي ماهوش طبيعي، الليبات المقرونه، الكسكسي، البرغل، الروز، شنو اخر يا ربي، الخبز. وعاد ما شاء الله ناكلوا برشا خبز، وكل مرقه وكل مرقه الجلبانه وكل مرقه اللوبيا وكل الملوخيه وكل الشه والبنه هذاك الكل ما باش ناكلوه بالخبز. دونك احنا العاده متاعنا ناكلوا برشا خبز وما ناكلوش حاجات صحيه. لو كان نقارن انا الكوجينه التونسيه بالكوجينه الشرقيه بصراحه خبزهم يختلف على خبزنا. عندهم الخبز الرقيق ياكلوا مش ما ياكلوش خبز، لكن ياكلوا برشا خضره. عتيني في تونس باش تقولي هاي فانا ناكلوا الشوربه كيما نقولوا احنا حليل ومدري شنو فيها خضره، نو الحليل ميديكابات فهمتوا؟ مثلا مقرونه جيريا حط فيها خضره وبنينه وصحيه، انت حطيت فيها البات هيك كلها السكر، هذيك باش تعب انت الجهاز الهضمي متاعك، خاصه عاد كي تتعشى وتاكل مخر. دونك نرجعوا لأن محمد رسول الله الكبد وقت اللي احنا ما ناكلوش ماكله متوازنه ونحاولوا ما نقولوش احنا 100% باش نقطعوا الخبز ولا 100% باش نكونوا مثاليين، لكن نحاولوا باش نصلحوا بشويه الكبد متاعنا الوظائف متاعه
بطبيعة نجم اللي كان انت تسمع فيا ومهتمة تدخل الجوجل وتشوف شنو الوظائف متاع الكبد. الوظيفة متاعو راه مش باش يقعد ينحي في الشحم وينحي في السموم اللي ندخلوا فيها احنا بالماكلة متاعنا، نو، عنده وظائف اخرى. دونك انت باش تعملوا؟ انت باش تعيقوا وقت اللي باش تاكل الاكلات هذه وما تهتمش بالصحة متاعك وما تمارسش الرياضة اللي هو موضوع اخر معناها. الوغ لا مش مهم، غادي من الاهم، فهمتوها؟ دونك انت باش تعبوا الكبده نتاعك، باش تعبها. كي انت تعبها باش تتسبب لك في امراض. الامراض اللي خلقها ربي الكل على حسب ان الابحاث اللي قمت بها يا جماعه صدقوني سببها الكبد الدهني. كسوا عندك غده درقيه، عندك مرض مقاومه الانسولين اللي هو السكر، عندك ضغط الدم، عندك نقص في الحديد كيفي انا كان لما حال الحمد لله عالجته. عندك انا شنو الفقه متاعي كيفاش فقت انا معناتها والماكله ذي ما وقت طاح لي الحديد، وديجا حكيت لكم بالنسبه للناس اللي كانت تتبع فيا وتعرف الحكايه كيفاش صارت. وقتها انا فقت ومعناها بدلت قلت لا لا لا، برغم لي طبيبتي معناها قالت لي تنجم تاكل عادي راه ما عندكش حتى شيء، وانا ديجا عندي شكون في الفامي عنده مقاومه الانسولين، كنت خايفه ماشي في بالي معناها سكر. قالت لي ما عندكش معناها تنجم تاكل عادي وكثر معناها من الخضره والكل، فهمتوها؟ المهم دونك الكبد وقت اللي نتعبوه احنا راهو ما عادش يقوم بالوظيفه متاعو، باش يولي يتسبب لنا في امراض اخرى اللي هي كيف ما قلنا وكيف ما معناتها حكيت لكم. تكيس المبايض، فما ناس زاد مساكن نساء محرومات من الانجاب. علاش؟ على خاطر تلقاها هذا صحتها، تلقاها تاكل في اكل ماهوش صحي، راهو صدقوني ما فماش مرض راهو بدون سبب، يعني مستحيل مستحيل. كان باش معناتها تقول لي انت قبل هو كانوا ياكلوا لاباس عليهم، قبل الماكله نوع وتوا الماكله نوع، فرق كبير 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 كبير. قبل كانوا ياكلوا الخبز وكانوا يخدموا كانوا يتحركوا، الخبز اللي كانوا ياكلوا فيه ماهوش خبز متاع قمح معناها متغير متبدل، كانوا يجمعوا يطحنوا يرحيوك القمح ويطيبوك الخبز وخبز الطابونة بالوقت. دونك ما فماش حاجة تجي من المعمل كما تويكا مضاف إلها قديش من إضافة اللي احنا تدخل في بدناتنا اللي هي مضرة حتى من طرف النخالة اللي موجودة اللي هي بها الفايدة، النخالة اللي هي القشرة متاع حبة القمح هذيك تتنحى ينحيوها. علاش؟ باش يخليو الفرينة فيها أكثر جلوتين وإحنا نقولوا واو محليها العجينة، شوف كيفاش عملت لي البات متاع البقلاوة وتتجبد وما تقطعتش وتهبل تشره، لا تهبل تشره، هذيك باش تدخل المعدة باش تتقلق المعدة، فهمتوا؟ سامحوني كان قاعدة نحكي راني جست نحب نوصل المعلومة باش نحكيو فيه معناها كيما نقولوا نوضح معناها بصوتي، فهمتوا؟ دونك انت ديجا قاعده تضر في روحك، حتى لو كان انت توا لاباس راه باش يجي نهار وباش تكون ما فماش انسان ما عندوش معناها من الماكله مرض من الامراض اللي هي مرافقته لزمن طويل، يقول انا معناها كمرض مزمن والا مرض مقلق وما نعرفش انا غده درقيه. الكبد وقت اللي يتشحم يعمل، فما ناس مثلا عندها تقول لك عندي كل السواد في رقبتي او في الابط، هذيك راهي من التشحم تاع الكبد، لانك انت قاعده تاكل في حاجات مش صحيه ولانك انت هذا صحتك. وزيد كيف ما قلنا قبيله ماكش تمارس في السبور. بربي هنا انتر بارونتيز قبل ما توفي لي السيكونس هذيا التينيكو، انا شريتهم بفلوسي الحقيقه مانيش نتعامل معاهم ولا حاجه، اما للمهتمين راهو السعر متاع الاس 6 هذيا الاس اكس ستريتش فيها 10%. كان تحبوا نحط لكم اللينك في شو اسمه في صندوق الوصف، برشا حاجات نسيتهم والله، نحط لكم اللينك متاع التخفيض، وراهو سعرها نزل بريسك يظهر لي اقل حتى من نصف. وبصراحه هاكم قاعدين تشوفوا رحمه معناتها مرتحتني بصراحه، نخدمها ديما بريسك وما شاء الله تقوم كما نقولوا المسحه نتاعها في ساعه ما تشيح، عرفتوا؟ تمسح تاك تاك في ساعه ما تشيح، مش كيما بالخيشه وباليد وكل شيء. المهم الملخص متاع الموضوع. نعرف فما ناس مهتمة كيما فما ناس تقولك انتي بربي فاش تحكي يا هيفا يا اخي انتي وليت واحدة متاع تغذية ولا ليه؟ صدقوني ليه، راني انا اللي تبع فيا يعرفني معناها ما وصلت انا معناها نبحث في المجال هذايا وعرفت برشا حاجات جديدة وتعلمت برشا حاجات جديدة وقداشني كنت غالطة. علاش قلت لكم ما عملتش الحلو في العيد؟ خاطر انا ما نحبش زيدا. قال كريم قال معناتها انت تمشي تروح من بلادك من الغربة وتمشي تهز
كيما نقولوا تهبط في الفليجة متاعك الشوكولا اللي انت ماكش عارف اللي انت هازز لوالديك ولعائلتك حاشيكم سموم، معناها هذيك كلها سكر معناها، فهمت؟ اما اعطيني شكون يفهمك، معناتها اعطيني شكون اللي يفهمك اللي الانسان معناتها بالحق احنا في 2026 ماذا بينا نفيقوا. نعرف الماكله نتاع من بنينه، ونعرف اللي ماهوش بالسهل قداش واحد من عام معناها في نمط غذائي، لكن راهو اللي يحب الخير لجسمه ولصحته حتى شيء ما هو صعيب. معناها انا هاني كيفكم، معناتها في مرحلة جهاد. الحقيقة مانيش من نوع راني اللي نحب برشا الحلو والسكريات وكل حكايات، لكن كمان فما حاجات بصراحة نحيتهم حفاظا على صحتي ثم صحتي. لهنا كما قاعدين نشوفوا عملت تشيز كيك، اكيد مش بالدقيق الابيض، عملته بالدقيق نتاع الشوفان. كنت تحبوا الوصفه اكيد نجم نتقسمها معكم ان شاء الله في فيديوهات قادمه ان شاء الله. كان تحبوا اكتبوا لي في التعليق، سهله وبنينه وخفيفه وتعمل 66 كيف وصحيه، مش معناها باش نحرموا روحنا باش ناكلوا حلو. لهنا حبيت نقول لكم على الطريقه ولا على الوصفه، لانه عملت في القناه الطرق بالتفصيل. الجدد اللي يتفرجوا اللي دخلوا القناة أكيد باش يستفادوا. هنا خديت الغوغن كان ولا الحبوب متاع حاولت هكا نترجمها، هي حبوب الجودر هكا بالعربية اسمها، هي تحسوها خضر هكا شوية حسيلو. شنو اللي حطيت فيها؟ خديت كيلو أكيد مرحية، يعني من الأحسن تاخذوا حبوب كي باش تعملوا خبز في الدار وترحيوها في الدار، ولا ترحيوها عند الطاحونة ولا اللي هو، وتعملوا بيه الخبز هكاك تستفادوا بالمنافع نتاعو. اكيد مش الدقيق الابيض، ابعدوا على الدقيق الابيض كيف ما حكينا. باهي لهنا خديت كيلو من الفرينه الدقيق نتاع الغوغن الجودر، حطيت عليه ما يقارب الماء 650 جرام، وانتوما ونوعيه راهو قداش تشرب وتكون تتلصق العجينه هاكا. وهنا حطيت لها، نلقى لهنا في دي ام يبيعوا الزوات هاي قضيه نتاع الخبز كمحسن، هو كما نقولوا خميره طبيعيه. وزدت حطيت معاها مغرفتين نتاع صغار معناها نتاع شاي من الملح، واكاو بلاش زيت، ما نحطوش الزيت يا جماعه. وحطيت واحده خميره نتاع 30 جرام اكل فريشكا المربعه اللي تتباع في الفريجيدير، سينو تحطوا زوز ساشيات من الخميره الناشفه، وقسمتهم على زوز. قسمتهم هذيا الاولانيه بعد ما خليتها تخمر فيسع تخمر، وراهي العجينه نتاعها ما تتجبدش. راهو الحبوب هذيا خاصة كي تعملوها في الدار ترحيوها، والا بالوقت ترحيوها وتعملوا، راه ما فيش الجلوتين هذاك، هو علاش هو نافع الخبز هذا. باهي شو عملت بعد ما خمرتها حطيتها تحطوا في طبق ولا اللي في الحاجه اللي باش تحطوا تطيبوا فيها، وغطيتها شويه. زادت هزت هكايا شويه الفوليوم نتاعها، بليت يديا بالماء، حطيت شويه بذور. لهنا عندي عباد الشمس، بذور اليقطين، عندي هنا بذور الشيا، وبالماء هكا ننزل عليهم باش معناتها يلصقوا في العجينه. ولا هيك غطيتها شويه اخرى ديجا طلعت، وتو باش نحطها تطيب في الفور. هذه الاخرى ديجا مغطيتها باش تهز روحها شويه الفوق قبل ما ندخلها للفور. نخمم يا اما نخليها جست نرشها بالفرينه ومعناها نقصها هكا بكل اللعب نتاع الخبز ونزينها، والا باش نحط لها يظهر لي البلومون هذايا، يظهر لي نحطه كالعاده باليدي ونحط هكايا نرش عليها الحاجات الحب ومعناها اللي موجوده عندكم، ومن بعد نضغط هكايا بداية باش تلصق باش ما تنحاش كي تطيب، وتتحط في الفور. تنقول لكم قداش تبقى معناها هذوما كعبتين ما شاء الله. التوست هذايا راهو كيما هكا هو نورمالمون يجي معناها انتم تحبوا الشكل تختاروا، تحبوا تحطوا في طنجره زي داك الجوس ايزن الحديد هذيك الثقيله راهو نتاع خبز تحفونه برشا. تتغطى بطبيعه في البريود الاولى في الفور، ومن بعد تعريوا عليها باش تتحمر من فوق وتولي هكا مقرمش الخبز، ومن داخل يبدا طريف. ولا حسيلو بليتها شويه بيديا ورشيت عليها البلومون، وباش نعملها لهنا خديت الموس، اي موس عادي، انا ذا خاص بالخبز، وهكا اعتباطيا نحاول نزينها. هذه وصفة من راسي الحقيقة، ما نعرفش اسكو باش تنجح ولا لا، لما حالة الخبز ديما ناجح يجيني. عملتها غوغن ميل صافي
نجموا راو تضيفوله نوع متاع دقيق اخر باش يهز بعضه. انا عملته صافي وحده، نوعية واحدة. شوفوا من بعد كيفاش تطلع الزينة. وباش نرش عليه بالطبيعة نفس نوعية الدقيق اللي عملنا به، نرشوا به من فوق باش تبين الزينة. والا تعملوا فقط دقيق ترشوه من غير ما تحطوا بذور. نجموا تحطوا البذور من داخل في العجينة، انا ما حطيتش، جست زينت من فوق. فوالا نسخن قاعدة في الفور شوية وهاني باش نحطهم يطيبوا مع بعضهم فرد وقت. نقول لكم قداش، قلت لكم الوصفة راهي من راسي، دونك باش نشوف قداش يشدوا باش يطيبوا ومن بعد نقول لكم بالضبط قداش الوقت. فوالا هذه هي الاخرى، هذه عجبتني، شخشختها هكا بالبذور. عندي هذه نسيتو باش نزيد شويه من هذه شو اسمها، هي نسيت اسمها، بسم الله، باليديا ونزيد نرص عليها هكا بداية باش ما تطيحش، خاطر كي تطيب راهي تطيح الكلها في الجناب بالله باش تلصق. ديجا ما شاء الله خمرت مرة أخرى. حسيت نتفكر نقولكم شنو اسمهم، إذا ما نسيت اسمهم أما معروفين راهو ياسر نافعين. فوالا تفكرت حسيلو بذور الكتان. أنا ننسى ساعات حاجات هكا تبدا بالألمانية ننسى. حسيلو عاودوا العملية مرتين ولا ثلاثة يديكم بالماء باش تلصق في العجينة ومن بعد ما يتنحاوش كي يطيبوا في الفور. فوالا باش نزيد نبل يدي مرة أخرى ونرص عليها هكا بشوية بشوية. فوالا وهذم هما الخبيزات باش ندخلهم توا للفور يطيبوا. هنا كيف ما قاعدين تشوفوا حبيت نعمل لكم ابديت بعد ب30 دقيقة، نحيت لهم الغطاء باش نكمل نخليهم يطيبوا. ديجا من فوق ولاو مقرمشين، مازالوا من داخل باش يطيبوا، نزيدهم يمكن نص ساعة أخرى. فوالا ولهنا نوصلوا لنهاية الفلوج والفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. ما تنساوش باش تشجعوني. لهنا النهاية متاع الفيديو، حبيت هكا نقص لكم الخبز وتشوفوه، نودكم ونشهيكم، والريحة روعة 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 في الدار، حاجة في الدار وحدة بصراحة. المهم ما تنساوش باش تتفاعلوا معايا، تكتبوا تعليق باش هكاك نجم نقدم ونجم معناها نعطيكم حاجات يمكن تستفادوا منها، نفيدوا بعضنا، يعني نتقاسموا مع بعضنا الحاجات اللي تفيدنا في صحتنا، في يومياتنا، في كل شيء. المهم إذا أنت ماكش مشترك اشترك وحطي تعليق مزيان، ونتقابلوا في فلوج جديد وبسلامة.